موعظتنا الحسنة قرآن وسنة كلام ربنا وهدي نبينا، تصلح النفوس وتبني الإنسان. أيها المشاهد الكريم، ألقاك في موعظة عنوانها خطير، عنوانها نعاني بسبب عدم اهتمامنا به مشاكل أسرية كثيرة. موعظة تدق على كل باب أسرة وعلى كل باب زوجية لتقول لهم حياة زوجية بدون مشاكل. كيف هذا؟ يقول الله تعالى: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. أيها الزوج المثالي، حديثي إليك. أيتها الزوجة الخلوقة، حديثي إليك. الله سبحانه وتعالى قال قبل هذه الآية: الرجال قوامون على النساء. ومن زعم أنه قوام وهذه الآية ليست خبرية، هذا النص ليس خبريا، إنما هو نص إنشائي. ومعنى الإنشائي يعني أن على كل زوج أن يكون قائما وأن تكون له القوامة، فالقوامة ليست حقا من الله لك، وإنما هي أمانة الله ينظر إلى جدك واجتهادك فيها. إذا كنت قواما على أسرتك وعلى زوجتك فإن عليك أن تلاحظ عواطف الزوجة، لأن الوعظ هو الكلام الذي يتصل بالعواطف والأحاسيس. واللاتي تخافون يعني وقع النشوز أو نخاف أن يقع، يبقى يا أيها القوام يعني الواقف، والوقوف كناية عن شدة الملاحظة لحالة الزوجة النفسية والعاطفية. إياك أن تنصرف عن زوجتك، أو إياك أن تهملها، أو إياك أن تزرع في أرض ليست لك، أو إياك أن تسقي ماء لزرع ليس زرعا لك، فزرعك أولى وأرضك أولى التي هي زوجتك. فإن قصرتم فأنتم تخافون النشوز. والنشوز يعني هو أن تجد من زوجتك تجاهك خفوتا في المعاملة أو هدوءا في العواطف، وأنت السبب فيه لا غيرك. القرآن الكريم يقول: فعظوهن. ابدأ بالموعظة. كيف تعظها؟ قلنا الموعظة هي الكلام الرقيق الذي يتجه إلى العواطف والأحاسيس. يبقى لا تعظها وتقل لها جهنم، ولا تقل لها ستدخل النار، أنك لم تطيعيني. لم يقل القرآن هذا، ولم يرد عن رسول الله أنه مارس هذا مع زوجاته. فما وعظ زوجته بجهنم ولا وعظ زوجته بأي شيء، إنما وعظها بماذا؟ السيدة عائشة تقول: كنت أجلس مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال لي: ألا أحدثك بحديث أبي زرع مع أم زرع؟ وهي قصة وحكاية حدوتة طويلة، قصة استوري، قصة طويلة جدا يقص فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم حياة 11 زوجا مع 11 زوجة. يحكي صفات الزوج ويحكي صفات الزوجة على لسان الزوجة، وعائشة تستمتع بهذه الدراما النبوية الجميلة التي تغذي فيها العواطف والمشاعر والأحاسيس. طيب، رسول الله يشبعها فيقول لها في نهاية القصة: ولكن أبا زرع طلق
وأنا لا أطلقك. انظر، هو يغذي فيها العواطف ويغذي فيها المشاعر. هل نسينا أن السيدة عائشة طلبت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تنظر إلى أهل الحبشة وهم يلعبون بالعصا في مسجده، فتقول: فأوقفني رسول الله صلى الله عليه وسلم على فخذه وأخذ يقول لي: شبعت شبعت؟ أقول له: انتظر انتظر. فهي تقول: أنا ما كنت أريد، ولكني أردت أن أعلم النساء وأن أقول للرجال إن للزوجات مكانة وقدرا، وأنا ممن لي مكانة وقدر عند زوجي، يضعني في أحاسيسه ويضعني في مشاعره، وأنا أولى شيء عنده في المشاعر والأحاسيس. وفي عجالة أقول لكم في الآية إكمالا واستكمالا، الله يقول: فعظوهن، يعني كلموهن كلاما لطيفا رقيقا، مثل الكلام الذي كنتم تتكلمون به مع النساء والزوجات عند الخطوبة، في أيام الخطوبة. هل كنت تقول لها جهنم؟ هل كنت تقول لها معصية الله ورضا الله؟ أم كنت تقول لها I love you؟ كنت تقول لها أنا أحبك؟ كنت تقول له هذا؟ فالوعظ هنا هو معناه هذا. ثم بعد ذلك الهجر هو أنك بعد أن تبادلها المشاعر وتحيي فيها المشاعر التي ظنت هي أنك نسيتها، بعد ذلك تصمت قليلا فتتحرك فيها المشاعر، وإذا بها تعود إليك. فإذا أنت مددت يدك إليها لتضربها ضربة عطف وضربة حنان ومودة، ألقت بنفسها على صدرك، ومن هنا يجتمع شمل الأسرة وشمل المسلمين. إذن ما رأيك فيما سمعت من منهج وعظي أمر الإسلام وأمر الله به الزوجة لكي يعظ زوجته، لكي يبني روضة الحب والعواطف والأحاسيس؟ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. موعظتنا الحسنة قرآن وسنة، كلام ربنا وهدي نبينا، وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.